كان واحد الحاجة بين نهضر عليها، ما على باليش لا روماركيتوها من قبل ولا غير انا. الجيل اللي راه يجي قصير على الجيل اللي فات. الناس راهي تكسار ولا مانيش فاهم. على سبيل المثال هادو اللي غادي يدخلوا دروك ابتدائي سنة اولى، تحسب زاد منا قمطوه قلعوه من القماطه دخلوه يقرا. وتاع ال CEM ما نهضروش عليهم، تاع ال CEM تحسب هما اللي غادي يدخلوا سنة اولى ابتدائي هاد الخطرة. غير حنا تاع ال CEM ما نروحوش بعيد، غير حنا تاع 90 كانوا يبانوا كبار في ال CEM، تبان باللي كبير. وهذه التصويره كيما راك تشوف هنا، صحاب السبعينات وصحاب الثمانينات ما نهضروش عليهم كبار. هذه التصويره اللي راك تشوف فيها السنة السادسة في 83، عندك تلاميذ كي دايرين، المراة مراة والراجل راجل. هذه قادر تحبسها منا تروح تزوجها ودير دارها. وهذا اللي راك تشوف فيه هنايا، هذا في ذاك الوقت، هذا ال moustache اللي راك تشوف فيه، هذا مطلق زوج نساء، وبوه قال له كي تدي ال sixième وتكمل نعاونك وتجيب المراة الثالثة. على بالي بلي فكرتك في ايام تاع الصغر ابتدائي وكاع. ما تنساش تكتب لي واش من عام دخلت تقرا، وتحياتنا الجيل الذهبي.